السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. قولوا لي وش اخباركم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا مرتاحين يا ربي. ما راكمش خايفين من الزلازل؟ شوفوني انا راني نترعد كلش ولا الكوارث الطبيعية vraiment حاجة تخوف ياسر خلاه بالبزاف. البنات نتمنى ديروا لي j'aime، والبنات اللي معايا جدد نتمنى ديروا لي abonner اكيد اذا عجبكم la vidéo، اذا ما عجبكمش ما فيها حتى مشكل. شوفوا روتين اليوم هو مشتريات الملابس للدخول المدرسي بإذن الله، دخول موفق للأطفال يا ربي. هنا روتين بديناه في الليل معاكم، راهي بنت أختي تغسل في الماعن، روتين ماهوش في داري راهو عندهم. Voilà البنات، هنا نروحوا للبسه. شوفوا معايا هاد ال Converse. شوفوا البنات القش راهو غالي خلاص كيما هذا، ما طفلة عمرها 11 سنة يعني تشري لها Converse 290، والله بزاف. اللي يعود عنده الولاد ياسر ربي يكون في عونه وفرات. راني ديما نهضرها ونعاودها في la vidéo تاعي. هاد التريكو هنا 280 على ما اظن، ايه 280. شوفوا لي هذاك السروال تاع ال combat، هذوما اللي عجبوني اللي يعرفوا اللي يكونوا من قالمة راهم في باب سكيكدا على ما 70,000 وخلا الالوان الكل. والله هايلين، يعني اللي يعرف اللي يستغل الفرصة. انا هنا جبت لها منهم زوز، واحد في ال grenat واحد في ال noir، هكا باه تلبسوا مع هذا ال rose. شوفوا هو حتى هو 280، يعني هو حاجة simple خلاه، mais التفاصيل ولبسته حلوة ياسر خلاه. التفاصيل الرقيقة تاعو هذيك باهية simple، يتلبس وقت الدخول برك، ومن بعد دوكا الحال سخون mais راح يبدا يبرد الحال، على بها العبد يشري directement ب les manches. شوفوا اللي يعود عنده القشعة وراح يشري لبسة برك، mais اللي يعود ما عندوش كيما هكا تريكوات بالذرعين وهذيك obligé double، لانهم يدخلوا يقراو والحال راح يبدا يبرد باذن الله. هذه هنا الطبزوزة صغيرة عمرها 5 سنين داخلة تحضيري، إن شاء الله ادعوا لها دخول موفق يا ربي، وربي يوفقها إن شاء الله ويحببها في القراية. شوفوا très très simple mais لبسته والله ما شاء الله حلوة خلا. شوفوا هنا la caméra شوي ما عطاتش اللبسه حقها لانه الاضاءة ناقصه بالبزاف. Et voilà البنات، هذاك السروال تاع الجين 140، تقدر تلبسو معاه ولا تقدر تلبسو مع noir aussi. هنا شي سروال noir شيت ولا كيما تاع اختها صغير، simple حتى هو 80,000. هنا هذا التريكو جاي كلي في اللولان هكا، لا مانيش غلطة، 240. وهاد التريكو كيف كيف كيما تاع اختها بعد، مصغر مع هذاك سروال noir، سواء تلبسو معاه ولا مع ال blanc. Et voilà البنات، les tabliers كيف كيف والله يطلع شانهم، تلقاوهم في نصب ب50 60، mais la qualité اكيد ماشي حاجة. لكن تاع الحوانت 280 300 هما la qualité صح مليحة، mais يلا غالب العبد مع الكسوة وزيد الطابليي ثاني غاليين، ربي يحسن العون وفرات. هذا تا ولد اختي. شوفوا البنات انا عجبني ياسر ياسر خلاه كيما شتو بعد تيراني، la couleur تاعو هايلة، جاية في ال bleu ciel، vraiment هايلة، تخرج على الاسمر والابيض، مع سروال تاع ال combat في ال noir هكاك يعود noir تسمى، لانه تريكوات في ال gris وال bleu سراول جينا ما عنده، اذا في ال noir خير يخرج معاهم في زوز. هذه ال sac à dos تاع الطفلة، البنات مليحة خلاه ننصحكم بها، 190. شوفوا solide من برا ثاني ما تتقشرش، سيتها بظفرتيه وما تتقشرش، مليحة هكا ما تدخلهمش الماء في وقت شتا. هذا ثاني سروال جين، هذا 250، لقيناهم هذاك وين يفرغوا فيه، يديروا لك فيه هيك تفاصيل وعفايس ويطلعوا لك في ال prix. يعني هو سروال جين صح كاين هذوك اللي في ساع يشهابوا، mais presque هذو تا 200 240 250 نفس بعد ما عندهمش راح يشهبوا. شوفوا هادو هنا كي ملبوسين، vraiment جاو باهيين البنات، قلت لكم la caméra ما عطاتهاش حقها. ربي يكون في عونكم وخلاه، وربي ان شاء الله يوفق الاطفال ودخول مدرسي ليهم موفق باذن الله. الانسان يسعى به يفرح ولاده ويسعى به يفرحهم بأبسط الأمور، إن شاء الله ربي يوفقهم. هنا هذو المساسك لشعرهم، هنا ما شريناش بزاف لأنه كان عندهم من العيد. هكا شوي حوايج برك خفيفة للدخول المدرسي الايام الاولى ان شاء الله، من بعدها وعندهم باه يحكموا. البنات هكا نخليكم تبعوا la vidéo، نتمنى ديروا لي abonner و les j'aime البنات، خاصة les abonnés جدد معايا، نتمنى ديروا الجرس هكا باه يوصلكم كل جديد اكيد اذا عجبتكم القناة، فضلا وليس امرا. هكا واش راح نقول لكم في نهاية la vidéo تاعنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلوا في les commentaires على حبيبنا ورسولنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اسلام.